إلى الملكة. أتساءل: هل يضحي الجيوش والجنود لأجل أوطانهم مثلما قد تضحي أمي لأجلي؟ أتساءل: هل كلام الحب هو رسائل الغرام الأخيرة من عشيقات الألف؟ أم هو ذلك الهمس الذي يناديني حين أقبل على الخروج: يا ابني دفي روحك، راه البرد. علمتني أن الحب بسيط، سهل وممتنع، لا يحدث عبثا. علمتني أن أخطئ في كل شيء إلا أن أستهين بأنثى. إلى الملكة. مر منتصف الليل، كاد يشرق الفجر هذه المرة. فبراير، هل أنت بخير؟ قال: لا يهمك أمري، انظر إلى تلك الجمرة، حامل بأكثر من ابنها، حامل للوجع المخدر والخوف والرعشة. استقبلتها الطبيبة وصرخت: أفسحوا الطريق، ستلد الآن، خذوها للورشة. جفن مرهق يريد الاستلقاء، أعصاب ستنفجر، لا تطلب منها الاسترخاء. خاطبها، أخبرها أنك هنا حتى النهاية، أنك ستحترف البقاء. ذكرها بابنها، صور لها ثلاثتكم في ردهة المنزل، أشغلها بشوق اللقاء. على عجلة دخلت الممرضة، مآزر خضراء. قالت: سيدتي، هناك مشكلة، ابنك لا يحصل على ما يكفي من. قاطعتها الأم: ماذا؟ الهواء؟ الدماء؟ ثم دخلت الطبيبة وهي تشرح: الحبل السري يضغط على رقبته، هذا ما نسميه بالقفوة، احتمال نجاتكما معا ضئيل جدا، عليك الاختيار، أنت أم هو. لم تتردد وأجابت عيناها قبل أن تنهي الطبيبة سؤالها. سفقت النوافذ وهبت ريح شتاء فبراير العنيف. لا أحد يعلم إن كانت تودع روحا أم هي ترحب بفرد جديد. كانت مرهقة جدا، وبقي المزيد من الألم، المزيد من الصراخ والنزيف. لا تكون في عز قواها لأن عظامها تسحق لتكمل عظم الجنين. عرق بارد، تنهيدات الزوج خلف الزجاج، والطبيبة تأخذ نفسا عميقا. سنفقدهما، قالت الممرضة. ردت الطبيبة: ركزي، سنجد طريقة، انقذوه أرجوكم، افتحوا بطني، لا أخاف الألم، اسحبوا أحشائي معه إن شئتم، بالله أخبروني كيف يمكن لامرأة يكاد بطنها ينفجر أن تقول ما سمعتم. في سباق مع الموت، خيم الهدوء وتوقف الوقت، ارتفع ضجيج الآلات وارتبك الصمت. توسع بؤبؤها زوجها وفتح فمه من الخوف، كان يبدو أن ملك الموت يقولها: قد وصلت. تنظر في عيون زوجها وتحدثه بهمس البصر: اعتني به لأجلنا، ولا تخبره عما حصل. وأشرقت الشمس. بكاء رضيع على فجرة، أظافر ناعمة، عظام هشة، خدود منتفخة وحمرة. إذا كان الحب حب من أول خزرة، فأنا الذي وقعت في حبك يا أمي دون حاجة لأي نظرة. اطمئني يما، فقد نجونا، قالت الطبيبة. مبارك لك، بعد أيام ستقفين مجددا على الأرض. أنا لا أفهم، لكن لا تنصتي لها ماما، إنها لا تعلم أنك تقفين على الجنة. قبل أول نظرة ملت لمن اسمها ماما، وحين أشرقت مراهقتي كان اسم حبيبتي أمي. ثم الليلة كاتب أناديها بجنون ومودة: طلي يما، جلت وجلت وعدت لك. أحبك نفس الحب بألف طريقة، أحبك نفس الحب مهما تغير سني. تطفئين الدنيا وحدك، تخرسين جنونهم وصراخ الضمير. لا تستغربي إن غبت وأخبروك أن ابنك قد جن، يتمنى الرحيل قبلك هذا الصغير. أكذب النار ولو كانت تحرقني، لو رأيتك أنت في أي جحيم. وحين سألت الله عن رحمته ضرب المثل بك وتركهم أجمعين. لن يكتبوا مثل هذا يا صاحبة السعادة، هذا عهدي. لا أحد محظوظ ليكون خادمك مثلي، وأنت ملكتي وحدي. ستغار الملكات والمملكات منك بعدي، وما هذا إلا عربون، وما هذه إلا أولى السطور من نذر وعدي. وتقف الفئات في كل بقعة تظن أنها ترجمني وتتعالى، ثم وقفت يا أمي فأسقطتهم للمتعة، واستدرجتهم جميعا إلى هنا لأنهي المسألة.
أولا، لأصيرن سفاحا إن أحزنتم أمي. ثانيا، سأقتل من يحزنني، فمن يحزنني سيحزن أمي، ومن الآن فصاعدا لقبوني مجنونا لا آبه، ولن أعترف بغير هذه المعادلة. يا خيطا يربطني بالسماء، يا صاحبة السمو، يا سيدة السعادة، يا من تقفين فوق جنة، ادعو الله لي بكل الأسماء أن يطلق سراح ولدك وتحطم أصفاده. لا تستغربي إن غبت وأخبرك أن ابنك قد جن. لا تستغربي ماما.